بعد الأمل قائم بأن نشوف الأبيض الإماراتي يلعب في نهائيات كأس العالم 2026. كيف يا عيسى؟ من خلال الملحق العالمي. هذا الملحق يضم 6 منتخبات، منتخب من آسيا، ومنتخبين من أمريكا الشمالية، ومنتخب من أفريقيا، ومنتخب من أمريكا الجنوبية، ومنتخب من أوقيانوسيا. ما لنا بالطويلة، نحن راح نتكلم عن كيف حظوظ المنتخب الاماراتي. المنتخب الاماراتي راح يقابل المنتخب العراقي في مباراه ذهاب واياب. اذا يفوز راح ينتقل الى الملحق العالمي او الملحق القارات اللي يضم 6 منتخبات. هاي 6 منتخبات موزعه على مجموعتين، الف وباء، بحسب تصنيف الفيفا. اذا كان تصنيف المنتخب الاماراتي اللي راح يقابل اي مجموعه بالطبع من هناك، راح يقابل المنتخبين من امريكا الشماليه. اذا تصنيف المنتخب الاماراتي اعلى منهم، راح يوقف المنتخب الاماراتي في اعلى الترتيب. هالمنتخبين راح يلعبوا مع بعض، والفايز راح يقابل المنتخب الاماراتي. اما لو المنتخب الاماراتي تصنيفه اقل من احد المنتخبين من امريكا الشماليه، راح يلعب مباراه اولى وراح يلعب مع الاول في التصنيف في مجموعته بالطبع، وبعدها اذا فاز راح يلعب مباراه اخرى بين الفائز من البطل افريقيا اللي لعب في الملحق وبطل امريكا الجنوبيه. اذا يفوز المنتخب الاماراتي هناك راح يصعد لنهائيات كاس العالم. يعني بعد الملحق اللي راح يصير، او اذا فاز المنتخب الاماراتي على المنتخب العراقي، راح تكون كل المباراه عباره عن هناك عن مباراه واحده.